نعمر الماكينة وغادي نوريكم شوية في هاد الكراج هذا عامر بال bagages. غادي نوريكم شنو درت، ولكن حبسنا لاننا غادي نرحلو. ندير دابا الحوايج يتصبنوا. دابا ان شاء الله عاونا عاوتاني غادي نرحلو. داكشي علاش وقفت، مابقيتش غادي نكمل. البنات كما كتشوفوا هاد الحديدات هادو اللي كنت صيبتهم باش نرتب فيهم، وما فعلا عطاو بزاف. غير دابا مع هاد الروايد هادو هنايا خصنا نحيدوهم. شوفوا هنايا كتستفي فيهم اي حاجة ديالك في les étagères. هادشي هذا ديال الراجل bricolage ديالو والهيهات معلق داكشي ديالو. ولكن المشكل فين كاين؟ دابا انا وقفت وهنا خلاص هادي sèche-linge و la machine لتحت. دابا انا وقفت هادشي هذا، بلاتي نخرجوا من هنايا. بلاتي كما كتشوفوا ندير روينه في الدار ديال الدراري من المدرسة. قلت راه ندير معكم واحد الروتين نجمع شوية ديال الصالون. وكما كتشوفوا دابا انا وقفنا داكشي، كنا غادي نبداو نقادو ونصايبو زعما كاينه الدار وهذا، ولكن دابا غادي نرحل. نتعرفوا انا كنت طالبه واحد العملية هنايا في بوردو على حساب الكلاوي، ولكن رفضوني. دابا ان شاء الله ضروري خصني نتحول فين كنت ساكنة في الماس، نرجع لتم ديك المدينة باش نقرب للطبيب اللي هو ما بعيدش عليا بشي 2 ساعات. ايوا دابا ان شاء الله كنتسنى شنو غندير. خاصني نقلب على دار الكرا، وكما كتعرفوا عندي مشاكل في الدار ديالي اللي انا كاريه، لقيت معاه مشكل، هذاك اللي ما تيخلصش الكرا. عندي مشاكل فيها، ودابا ما عرفتش شنو غادي ندير اصلا معاه. حنا بصراحة كنا كرينا غير بينا وبينو contrat، ولكن دابا رجعنا l'agence باش نحاولوا تشوف مع l'agence شنو غنديرو باش نخرجوه. رغم كما بغيت نرجع لداري لانني صايبتها وخسرت عليها فلوس بزاف، درت فيها بزاف د الحاجات اللي كنت كنحلم بيهم، ولكن قدر الله تصرف منين مرضت. صافي يعني تحولت، ويا ريتكم ما تحولت، وداري يا ريت من الشيطان مكاتب. دابا اصلا ما نقدرش نرجع ليها لانها صغيرة بالنسبة لي، عندي 2 دراري صغيرة عليا وهي زوينة ولكن صغيرة. داكشي علاش دابا غنحاول نقلب على شي دار، وهذيك نخرجوا هذاك اللي في هذيك الدار اللي كاريه، و l'agence قلبنا على شي حد اخر اللي نعاودو نكريوها على واحد اخر. وهذا ما كان. داكشي علاش راني مرونة، مابقاش عندي طاقة للفيديوهات لا والو، ولكن اليوم قلت ضروري ندير معكم واحد الفيديو، ندير واحد الروتين خفيف ظريف. كما كتشوفوا بديت ب la machine الحوايج، دابا غادي ان شاء الله غادي نجمع هاد الحوايج. هاد الصالون راه مرون مع الدراري. وهنايا هاد شنو سميتها لان جات ما بقاش ينعس عليها، جات ما بقاش ينعس لنا في هادي. غادي نحلها باش نديها هما دوك الحوايج، عندي بزاف ديال الحوايج خصني نديهم لل déchetterie ومازال ما عنديش الوقت. المهم هانتوما معايا في الروتين. الناس كما كتشوفوا اول حاجة كنديرو شوية ديال الوعاء، les jouets ديال جات، لان جات كيجبد les voitures ديالو بزاف. كيرجع متبقاش فيها الطبايع ديال الدراري، خاص دائما تمشي هكايا دائما الطبايع. راه كتعرفوا هاد الدراري الصغار كيبقاو يشدو في التلفازه وكلها طبايع. واحد المرة مشيت درت التلفازه واحد البول شوية سخونة، ايوا الصراحة كلها وحده الطبايع في البيت. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي دهويني اجي يا العمار. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع نهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم. النجوم والقمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار. اجي داويني، اجي يا العمار، غرامك انا شرفني، اجي لعندي داويني. زينها يقتل ويحيي، نشوفها ترجع الروح. غرامك انا شرفني، اجي لعندي داويني. زينها يقتل ويحيي، نشوفها ترجع الروح. والروح طيح، راه مرض الحب قبيح، ما صابولوش دوا حتى في المريخ. والروح طيح، راه مرض الحب قبيح، دوايا عند اللي دا قلبي وعقلي. كتشوفوا ها هو رتبت الصالون. بصراحة ما عنديش بزاف د الحاجات ما دايرهمش في الصالون، مخليه عادي، لان كما كتشوفوا عندي كما قلت لكم على الرحيل، يعني مخليه الصالون simple. انا ما شاء الله نشوف شنو غندير، فوقاش غادي نبدا نرحل ان شاء الله الدار. ايوا صافي، هذا مكان. انا ان شاء الله دابا غادي نصايب الغدا، نديكم معايا الكوزينة باش نصايب الغدا. اليوم ندير واحد الطويجن حيت كاينه غير بوحديتي. ندير ان شاء الله واحد الطويجن ديال الكفتة بمطيشه، كتجي زوينة كفته بمطيشه. المهم قبلوا عليا وصافي، راه الحديدة تهرست ليا ديال التليفون. ندير اتاي، بصراحة ندير كويس اتاي مشحر داكشي رفيع. ندير النعناع ديال الشرطة. ان شاء الله. شهيت كويس اتاي مع هاد الطويجن اللي غندير ان شاء الله يتصايب. ندير اتاي غير الاول يتشحر، وعاد نبدا في الطواجن. المهم ساليت شغالي، بقى ليا غير الحوايج نديرهم في sèche-linge. المهم البنات ما تنساونيش من les commentaires ديالكم، من les likes، يعني كتدعموني بصراحة في les likes، في les commentaires، كتشجعوني باش ان شاء الله نشارك معكم فيديوهات، نشارككم معكم شنو غندير ان شاء الله من بعد ملي غادي نرحل، شنو مازال باغية ندير، شنو كنفكر، شنو المدينة اللي غنستقر فيها، واش اللي قريبه للطبيب، واش حدا الطبيب. مازال ان شاء الله مازال كنفكر شنو غادي ندير بالنسبة للرحيل. يعني الرحيل راه ما ساهلش كما كتعرفوا. صراحة حوايجي كاملين تكرفصوا ليا في الرحيل، كلشي تهرس، كلشي دك. كنت ما رحلت بزاف، بقات عندي حتى حاجة صحيحه تقريبا. دابا ان شاء الله ناوية نستقر في شي بلاصة نكون ان شاء الله مستقره فيها دائما، ما نعاودش نرحل ان شاء الله باذن الله. المهم دابا كما كتشوفوا درت العطريه باش نشارك معكم، راكم عارفين. نجيب شوية ديال الربيع نديرها فيها. شوية ديال القزبر والمعدنوس هنايا عندي، كنديرهم هكا في الفريغو، تيجيوني بصراحة ساهلين البنات. المهم كما كتشوفوا جمعت الصالون، قديت الدار، جمعت الدار، نقيتها، ساليت. دابا مشيت نوجد شوية ديال نوجد واحد الطاجين ديال الكفتة. المهم نتوما معايا. صراحة عندي بزاف الحاجات، ما عنديش الريدويات، ما عنديش داكشي باش نركبو، راكم عارفين مع الرحيل. داكشي علاش غادي نخلي ان شاء الله كلشي هكايا حتى نشوف شنو ندير. معايا من المغرب القربة، صراحة ما وريتكمش داكشي اللي جبت، ما جبت شي حاجة بزاف كثيرة. المهم شوفوا شنو جبت. ما كانت عندي الوالدة مريضه ما خرجش بزاف، عجبتني هذه وجبت خلاص الطاجين، وجبت بطبيعة الحال كيعجبوني الغريرفات، جبت غريريف صغيور بحال هكا عجبوني غريفات، وجبت وحدين كبارين وصافي. يعني ما جبت شي حاجة كبيرة. المهم كيس داتاي انا صايبتو تحر، غنشرب كويس على ما يوجد ان شاء الله الغدا. فيا. الجوع، فيا الموت الجوع، ما قادراش نصبر، ولكن ما عندي ما ندير. غادي ان شاء الله نتسنى. يا سلام يا سلام، شوف شوفوا بالكشكوشه ديالها. ندوق. الحمد لله، واعر ماشي. البنات، كما كتشوفوا البيتزا ديالي درت ثلاثة وصافي. دابا ان شاء الله غادي نحط لهم العشاء ان شاء الله. باذن الله غنحط العشاء، الدراري تعشاو. المهم هذا هو عشانا كان هذا النهار. هذا الروتين ديالي دوزت معكم اليوم. نتمنى لكم ديروا لي like، les commentaires، دعموا القناة ديالي، علاش لا، فضلا وليس امرا. Bisous، ان شاء الله على فيديو جديد ان شاء الله. البنات، قبيلات، اولا قبيلات كنضحك على راسي، تتغديت وكليت الطاجين وساليت، عاد تفكرت بلي راه كنت كنصور وصورت، كملتش معاكم الفيديو. المهم هذه العشية درت بيتزا للدراري، عجنتها وصايبتها، دابا غنديرها في الفران لان الاخرى كطيب، حتى هي كطيب في الفران. وهذه دايرة ثلاثه. المهم تبارك الله دايرة ثلاثه. ها هي هذه ب la sauce tomate وال fromage على حساب الدراري، باقا ما كملاتش طيب من التحت. نتسنى تطيب من التحت عاد نردها من الفوق. ايوا صافي، ضحكت على راسي حيت ما كنت قلت لكم غنوريكم الطاجين، في الاخر كليت الطاجين وما وريت والو. كتب نشارك معكم بيتزا.